يا الله يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسين يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محصي يا مبدي يا معين يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد يا أحد يا صامد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا غابر يا يا مالي يا موتي عالي يا بر يا توابي يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا مالك الملك يا أبو الجلال والإكرام يا مقسط يا جميل يا غني يا مغغني يا ماني يا ضاري يا نافع يا نوري يا هادي يا بديعي يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور اللهم لك الحمد يا رب العالمين بأسمائك الحسنى ندعوك يا كريم ارحمنا واغفر لنا يا رب